12 دقيقة. مقعد 17. اليوم أناقش مشروع ميزانية وزارة الشؤون الدينية بعد لقاء جمع وفد من نواب الحزب الدستوري الحر مع وزير الشؤون الدينية وبعض المديرين بمقر الوزارة منذ أيام، وتحدثنا في مختلف النقاط المتعلقة بأداء الوزارة وبالمخاطر التي تتهدد الشعب التونسي والنموذج المجتمعي التونسي. ما استخلصته من هذه الزيارة هو أن السيد وزير الشؤون الدينية القاضي المؤمن بالدولة المدنية يؤسفني أن أقول لك سيد الوزير أنك لا تعلم خفايا هذه الوزارة، وأنه تجاوزتك العديد من الأحداث، لأن كل ما حصل من تحطيم وتدمير في هذا الشأن حصل قبل أن تأتي إلى الوزارة، وبالتالي لست على علم بخفايا الأمور، وأجوبتك في اللجنة تدل على ذلك. الناس كل تحكي على هشاشة الوضع متاع الإطارات المسجدية، وتحكي على صعوبة التكوين، وتحكي على أن الوضع الاجتماعي للوعاظ وغيرهم وضع مزري. أنا نقول لكم أن الوزارة، وذي يظهر لي توا في مناقشتنا لميزانية الدولة، اكتشفنا أن هناك طريقة ممنهجة لإنشاء دولة موازية. الميزانية فقط للأجور، وما بقي من تكوين ومن استثمار ومن مشاريع يسند للجمعيات والجمعيات المشبوهة التي أحدثت في تونس بعد 2011، وحتى الجمعيات ربما الموجودة من قبل وتم توظيفها لأغراض أخرى في هذه الفترة. أنا وقت اللي نلقى وزارة الشؤون الدينية تبرم اتفاقية مع جمعية الصداقة التونسية التركية لكي تتعاون معها في ترميم وصيانة المعالم الدينية، لأنه تقول لك أنا ما عنديش فلوس تجيني الجمعية هذه ترمم لي المعالم الدينية والكتاتيب القرآنية وتجهيزها بمعدات عصرية تساعدها على أداء مهامها على أحسن وجه. هذا ليس مجاني. وقت اللي نلقى اتفاقية هذه تقول أنه التمويل باش نحسنوا من مستوى العيش الكريم للإطارات المسجدية تتكفل به الجمعية الصداقة التركية التونسية بالأساس، لهنا نفهم أنه احنا اعطينا رواحنا واعطينا جزء من السيادة متاعنا إلى دولة أجنبية مهما كانت صداقتها معنا وإلا علاقتنا بها، غير مسموح أنه نعطيوها مجال سيادي تتدخل فيه، لأنه المواطن التونسي الدولة التونسية هي اللي تكفله حقوق الشغل وهي اللي تكفله حقوقه الاجتماعية، مش الجمعيات الأجنبية. وقت اللي نلقى بصريح العبارة الفصل الخامس يقول يعملان على توفير التمويل اللازم، يعني الجمعية هذه تجيب التمويل للدولة التونسية باش تحقق أهداف سيادية، وهذا مرفوض. وبعثنا لكم عدل منفذ وقلنا لكم تعدلوا في هذه الاتفاقية بطريقة تحفظ السيادة الوطنية وتخلي إطاراتنا المسجدية بعيدة عن الولاء إلى أي جهة أجنبية. حاجة أخرى اكتشفناها سيد الوزير هو عدم سيطرة الوزارة على الفضاءات التابعة للمساجد، واللي ماخذينها ما نعرفش شكون، جمعيات ولا أشخاص ولا ما نعرفهمش شكون، يلزم تدقيق كبير وما في بالكمش حتى شنو اللي قاعد يتبنى وشنو اللي قاعد يتحط. وباش نعطيك المثال وقلنا لك عليه، وهي التصويرة نتاعو نتاع حي الخضراء، هذاك المسجد وهذاك بخومييغ ايتاج مبني ومدهون وحاضر ومحطوطه فيه جمعيه، وديما هما يقيدوا على حفظ القران، والقران براء منهم وحفظ القران براء منهم. وبالتالي اذا الوزاره ما تعرفش شكون قاعد يشغل في الفضاءات التابعه للمساجد هذا خطر كبير. اذا هذه حي الخضراء خطوتين على الوزاره ما في بالهاش بها، فما بالك في الارياف وفي المدن الداخليه شنو اللي قاعد يصير. وقلتوا لنا عملتوا امر والامر وما ريناش تفعيل لهذا الامر، ومازال بعاد ياسر انه نقولوا انه الدوله مسيطره على الفضاءات هذه والا على الجوامع.
وأكبر دليل أنه جامع الازدهار اللي في قلب أكودة واللي في وسط الناس قاعدة تقري في التكفير واللي منه هو خرجوا الشبان اللي ارتكبوا العملية الإرهابية ضد سامي المرابط، يظهر لي الناس كل قاعدة ترى فيه وتعاين فيه وفي بالهم اللي هذاك الوكر اللي يحكي على الدواعش واللي يحكي على التسفير السوريا، وفي بالهم جماعة اللي مصنفين خطيرين في وسطهم، والوزارة لا تعمل حتى شيء حتى لين تصير العمليات الإرهابية. نبكيوا نهارين ويمشيوا الوزراء ياخذوا شوية تصاور ومن بعد تعود حليمة إلى عادتها القديمة، وهذا غير مقبول. باش نجي توا اللي به الفايدة الاتفاقيات بحضور رئيس مجلس نواب اللي هو عضو مجلس الأمناء في اتحاد القرضاوي، واللي هو يبوس القرضاوي من جبينه ويقول له علامتنا الذي ننهل من رحيق فكره. رئيس مجلس نواب تونس هذا فكره. خلينا نعطيكم فتاوي القرضاوي بالحجة والدليل باش تعرفوا البرلمان التونسي بين يدين شكون وباش تعرفوا المشهد السياسي عند شكون. أي علامتكم الذي تنهل من رحيق فكره؟ اش قال لك؟ قال لك أنه الجنود هم الطاغية وأدوات يتحملون الوزر معه. أكثر من يتحمل المسؤولية مع الطغاة هم أدوات السلطة الذين يسميهم القرآن الجنود، ويقصد بهم القوى العسكرية التي هي أنياب القوى السياسية وأظفارها، وهي السياط التي ترهب بها الجماهير إن هي تمردت أو فكرت في أن تتمرد. هذاك علاش يمشيوا يذبحوا الجنود ويذبحوا المؤسسة الأمنية ويغزروا لها اللي هي طواغيت، خاطر سيدهم القرضاوي العلامة متاع رئيس مجلس نواب تونس يقول لك اللي المؤسسة العسكرية طواغيت. العلامة القرضاوي يقول لك ادعموا الدواعش في سوريا. قال شنو ثورة؟ والناس الكل عرفت اللي لا ثورة ولا حد شيء، وعرفت اني هجمة إرهابية، والعالم أجمع اليوم حاير في عودة الإرهابيين. يقول لك ادفعوا أموال الزكاة للشعب السوري، وهو يقصد للقوى اللي قاعدة تناهض في النظام السوري اللي هو أفتى بأنه يلزم يقتلوا العلماء والمدنيين والعسكريين والناس الكل، الشعب الكل كان يلزم الموالي للنظام السوري، وهذا تدخل في شؤون الداخلية للدول وفتوى بتفجير النفس، وهو اللي أفتى بقتل القذافي ودم القذافي في رقبة القرضاوي سيدكم رئيس مجلس نواب الشعب التونسي. حاجة أخرى وخطيرة جدا، ولهنا نرى في اللجنة تبارك الله الكل هنسي اسمعوا علامتكم شنو اللي باش يجيب لكم. حق المرأة في العمل، علامة رئيس المجلس اللي تحبون نقولوا له سيد الرئيس وتتغشوا وقت اللي نقولوا له ما اكش سيد الرئيس. الحق المرأة في العمل، ما سمعوش اللي احنا في تونس تلغات هذه حكايه الراجل اللي يرخص للمراه في العمل، ما سمعوش بالدستور اللي هما كتبوه اللي فيه انه حق العمل لكل مواطن ومواطنه وتكافؤ فرص. قال لك ينجم الرجل إذا منع الزوج زوجته من العمل قد يمنعها إذا كان يوفر لها ما تحتاج إليه، يجيب لها ويوكلها كأني قطوسة ولا كأني حيوان في المنزل وما تمشيش تخدم. ما يعرفوش اللي حق العمل جزء من شخصية المرأة مش حكاية فلوس فقط. ويقول لك إذا كان العمل يؤدي إلى اختلاط اللي احنا فيه توا اختلاط لو كان في بالكمش، قال لك ينجم يمنعها لأنه هذا فساد. مشاركة المرأة في العمل السياسي يا عضوات مجلس نواب الشعب، قال لك وقتاش المرأة تترشح المجلس النواب؟ قال لك المرأة المشغولة بالأمومة بربي اللي حامل وإلا عندها بيبي تمشي تروح لأنه مش مسموح لها. المرأة المشغولة بالأمومة ومتطلباتها لن تزج بنفسها في معترك الترشيح لهذه المهام، ولو فعلت لكان على الرجال والنساء أن يقولوا لها لا. وش يقول لك؟ المرأة التي لم ترزق أطفال وعندها وقت فاضل متاع وقت وعلم وذكاء اللي بلغت 50 أو قاربت ولم تعد تعرض لها العوارض الطبيعية، قال لك بعد المينوبوز تمشي يرشحوك المجلس النواب وتدخل، ولا إذا كان ما رزقتش صغار. ليه عنا صغار وجبنا صغار ونعرفوا ايش معناها حمل ونعرفوا ايش معناها ولادة، ونحن هنا صامدات في ظل هذا الفكر المتشدد ونتصدى له. أشدوا عندكم يا جماعة العلامة الذي تنهل من رحيق فكره. هذا الميثاق الإسلامي متاع اتحاد علماء المسلمين، هذا قال لك مصحح فيه يوسف القرضاوي. ميثاق الاتحاد هو هذا قال لك إن ميثاق الاتحاد هو الدستور الذي على أساسه يكون الانتماء. هذا دستور الاتحاد اللي حاطينه لنا في تونس. شو يقول هذا مصحح فيه القرضاوي؟
الرجل والمرأة مكملين. حكاية المرأة المكملة جابها سيدهم القرضاوي، وش يقول لك؟ رعاية الأسرة هي أولى مهمات المرأة بلا جدال وما يعوضها فيها حد. إذا ما سمعوش بتقاسم الأدوار بين المرأة والرجل. وش يقول لك؟ يجب عليها في ملاقاتها للرجال الأجانب الاحتشام والتزام الأدب. علاش الجماعة لهناك تجي تكلمهم يقول لك هبط حسك وهبط صوتك وأنا راجل وراجل ونص وأنت عرة نساء؟ خاطر هما يقتديوا بسيدهم القرضاوي اللي قال لك نلقاو لها الضوابط، يلزمها تخرج بالحجاب وتحريم الخلوة وتحديد شروط الاختلاط وتنظيم حضورها في المجتمع. المرأة العورة. ويجي نقول لكم يا نساء تونس تعدد الزوجات مكتوب هو نوار سور بلان. علامة سيدكم رئيس مجلس النواب اش قال لك؟ قال لك ارتفعت في هذا العصر الدعوة إلى المساواة الآلية بين المرأة والرجل اللي هما ضدها بالطبيعة، واعتبرت كثير من القوانين المدنية المعاصرة تعدد الزوجات جريمة يعاقب عليها القانون. يقصدوا على القانون التونسي، بينما يبيحون للرجال والنساء المعاشرة الجنسية خارج نطاق الزواج. وقال لك اللي فما حالات تبيح للرجل أن يتزوج أكثر من واحدة، وفي هذه الحالات إذا حافظ على زوجته رغم ذلك يعني مرض ولا حكاية وتزوج امرأة ثانية فهو موقف نبل وشهامة وهو الأفضل لها. كما أن المرأة الثانية حين وافقت على الزواج منه إلى جانب زوجته الأولى هذا قال لك لم تكن مجبرة على القبول، مما يعني أن تعدد الزوجات لمصلحة الزوجين. ويحكي لك على كثرة النساء وقلة الرجال، واللي فما 3% ديكالاج يلزم الرجال يعملوا تعدد الزوجات باش يستوعبوا النساء اللي في العالم. إذا كان لهنا مش من حقك وهذه شؤون دينية. الدستور يقول لك فصل 46 الحقوق المكتسبة للمرأة وعلى رأسها منع تعدد الزوجات. لن نسمح لكم بأن تؤخونوا تونس وأن تتراجعوا على مكاسب الدولة التونسية وعلى مكاسب بورقيبة، ونحن لكم بالمرصاد وغاضبون وغاضبات ولن نرفع الاعتصام، واللي عنده حاجة يتفضل يعملها وسنحاسبكم وطنيا ودوليا على هذه الجرائم التي ترتكبونها في حق الشعب التونسي. المرأة التونسية ليست مكملة، ولن نقبل بتعدد الزوجات، ولن نقبل بالقوامة والوصاية اللي يعملوا فيها الناس الرجعيين المتخلفين.